فرجيني لشوف، روح وحدة volée، اضرب. اوه guys، انا اسمي قاسم حركوس AKA بانا King، واليوم عندنا اقوى تحدي football يمكن بكل تاريخ ال social media، ما حدا عمله قبله. حكون عندنا انسان ضد روبوت، وايه سمعتوها صح، روبوت حقيقي، لانه Photoshop ولانه editing، روبوت حقيقي. مثل ما شايفين يا جماعة روبوت حقيقي، والاكبر من هيك انه روبوت انعمل خصيصا ليكون لاعب كره قدم. صدقوا ما تصدقوا. انت شو اسمك؟ اليكس. اليكس، انتم كروبوتات شو هدفكم بالحياة؟ اكيد ندمر البشر وارجيكم انه ما لكم بال football. عم تتحداني يعني؟ اكيد. ما زالوا عم يتحداني يا جماعة. حيكون اليوم عندنا ثلاث تحديات football. اول تحدي حيكون عندنا هو لمستان على الهواء، اللي بوقعها بيخسر نقطة. ثاني تحدي حيكون عندنا اياه هو تسديد تشويط على حارس مرمى. واخر تحدي حيكون عندنا اياه هو البانر، هو كله عبارة عن نبيض له لخينا الروبوت. وباخر هذا الفيديو اذا بتحضروا الفيديو للاخر حنخبركم حقيقة هذا الروبوت، هل هو روبوت حقيقي؟ Let's go. اول تحدي حيكون عندنا هو ال two touch او لمستان على الهواء. اول واحد بيوصل لثلاثة بيربح، واللي بوقع الطابة بيخسر نقطة. جاهز؟ جاهز. اجينا let's go. هوب واه هيك يا باطل يا باطل عليك والله لعيب. 1-0. Again، جاهز؟ ارجيني. اوف اوه 2-0. بعد عندي نقطة بربح. ارجيني لشوف. عليك عليك. واحد. حنلعبها وسخة. ارجيني. واو 2-2 2-2. اللي بياخذ نقطة بيربح. اكيد انا. واه واه okay 3-2 لك. اول تحدي بتربحه انت. خلينا نشوف التحدي الجاي. Okay يا جماعة، اول challenge ربحوا خينا الروبوت. ثاني challenge هلا حقمعصه معس. ثاني challenge عندنا اياه هو تشويط، كل واحد بحق له ثلاث شوطات على الجول، في عندنا جولر هونيك، واللي بحط اكثر جوال بيربح. جاهز؟ انتم البشر ما لكم فيها. Let's go. ارجينا لنشوف. ارجينا. 1-0. شوف هيدي. ارجينا لشوف. روح يا كبير، روح يا كبير، اضرب. بعطها على القمر، روبوت احول هيدا. اجت فوق. شو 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 المشكلة؟ اجت الطابة فوق. المشكلة من الطابة. ارجينا لشوف، روح وحدة volée، اضرب. يا اخي. شوف اول وحده يا جماعة، trivela هتعوت روبرتو كارلوس اللي هيك، شوفوا كيف بتلف في ال 90. ارجينا. احضر روبرتو كارلوس العربي، احضر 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 احضر، قال لك احضر. بس ليك هيدي لفت كثير. لفت ايه. عدل قال لك. ارجينا. شوف مرة وحدة. اوه ايه كبير، عدل عدل قال لك، شيلها من الجول. اوه هذا كان challenge التسديد يا جماعة، للاسف خلص بالتعادل، مع انه بتصور اني كنت بستحق اربح، بس هو واحد زعبير. اول challenge خلص انه هو ربح، ثاني challenge خلص بالتعادل، هلا اخر challenge انا اكيد حاربح. ابدا انت؟ اكيد. Let's go. وهذا بجيبنا لاخر challenge عندنا يا جماعة، اللي هو الواحد ضد واحد. هون ملعبي، هون انا لعيب وحافرمه. القواعد هي هيدا جولي وهذا جول الروبوت اليكس. القواعد هي كل جول بفوت هو نقطة، واللي بمرق كوبري للثاني هي 3 نقاط، اللي بيوصل لثلاثة بيربح. وهذا الشيء بيعني انه اذا حدا بمرق كوبري للثاني بيربح دغري بغض النظر عن النتيجة. جاهز؟ اكيد. Cameraman عدلنا للثلاثة. 3 2 1. ارجيني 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 مهارات. والله عنده مهارات مش قليل. ها اوف، شو هالروبوت الاحول هذا؟ بيصيب الجول ولا بيصيب الجول؟ ايه اخيرا صاب الجول. 1-0. قريبة. هيك من جول. 2-0. بدك جول تربح. صريت الحالة ما حتربح للاسف. هيك عمل لك حركة حلوة، شوف هاي منيحة. Yes 2-1. بدنا بيضة. عادي انا بدي نقطة. وانا بدي كوبري، ما حاربحه على الجوال. خلص لازم يتبيض يا حبيبي. على الفاضي. على الفاضي. هيك كانت ال game يا جماعة، خلصت 3-2 لانه اعطيته كوبري، مثل ما قلنا الكوبري او البيضة هي اقصاء دغري بغض النظر عن النتيجة. كانت game حلوة، ربحت انا challenge، انا ربحت ثاني challenge وطلعنا بتعادل. اما حقيقة هذا الروبوت كثير عالم عم تكون عم تفكر تسال هل هو روبوت حقيقي او fake. هو مثل ما قلنا لانه Photoshop ولانه مونتاج، هو بالحقيقة ذكاء اصطناعي يا جماعة، هو بالحقيقة هذا بني ادم. مثل ما شايفين يا جماعة هو بني ادم بس استبدلناه عبر الذكاء الاصطناعي، عبر ال AI، بروبوت، وبيتبع حركة ايديه واجريه، ومثل ما شفتوا حرفيا بيتبعه بكل ثانية. هذا كان الفيديو اليوم يا جماعة، subscribe، like، و share الفيديو. في شيء حابب تقوله انتم؟ اكيد انطرونا بفيديوهات اقوى من هيك بكثير. okay، see you.